السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديالنا ديال إيكواسيون ديفيرونسيال على الموقع www.exomaroc.com. الوغ الحصة الفاتت شفنا إيكواسيون ديفيرونسيال إكزاكت. اللي ما شافش الحصة الفاتت يشوفها باش يضبط معنا المسائل ديالنا، لأن هاد البارتي متعلقة بالإيكواسيون ديفيرونسيال إكزاكت. شي سامبلومون فوقاش كنا كنقولوا أن إيكواسيون ديفيرونسيال إكزاكت، قلنا المرحلة الأولى إلا قدرنا نكتبوا لا فونكسيون على هاد الشكل هادي، شي ساهل الإيكواسيون على هاد الشكل هادي، يعني لا فونكسيون ام في دي دو إكس بلس لا فونكسيون ان في دي دو اي كتساوي لنا زيرو. وثاني مرحله الى لقينا لا ديريفي بارسيال ديال لا فونكسيون ام بارابور ا اي كيساوي لنا لا ديريفي بارسيال ديال ان بارابور ا اكس، كنقولوا انها اكزاكت. في هذه الحاله كنقدروا اننا نكتبوها على هذا الشكل، هذا لا فور، ولكن حيت كنجيو نديروا لا ديريفي بارسيال ديال ام بارابور ا ار بارابور ا y و n بارابور ا x كنلقاوهم انهم ما كيتساووش، كنلقاوهم دونك كنقولوا انهم نون اكزاكت. كيفاش غادي نديرو باش ان هاد الايكواسيون هادي نحولوها لايكواسيون ديفيرونسيال اكزاكت؟ سي سامبلومون كنحتاجو واحد لا فونكسيون، هاد لا فونكسيون اف كتسمى بلا فاكتور انتيغرون. هاد اف هو اللي كيتسمى لا فاكتور انتيغرون. الا ضربناه في لا فونكسيون، ضربناه في اف، حنا ضربناه هنايا وضربناه في ان، دونك ضربناه في زيرو عطانا زيرو، دونك هاد الايكواسيون ما وقع لها والو، يعني هادي تبقى كتساوي هادي، سي سامبلومون صافي. دونك هاد لا فونكسيون هادي حيت نضربوها في ام ونضربوها في ان ونلقاوها ونديرو ديريفي بارسيال بارابور ا y بارابور ا x ونلقاوها اكزاكت، فان هاد اف هذا هو كيتسمى المعامل ديالنا، يعني لا فاكتور، كيتسمى الفاكتور انتيغرون. صافي الا حققنا هاد لوكا هادي، صافي الا حققنا هاد لوكا كنقدروا ان المعادله اننا نجبدوا لها الحل كما شفنا في الحصه اللي فايته. صافي، ولكن المشكله اللي عندنا هاد لا فونكسيون هادي، واش انا نبقى نجرب فونكسيون ديال اكس او كاري ديال اكس بلس ايكغيك، واش خاص تبقى تجرب مليون مره؟ لا، كاينه ميثود باش اننا نجبدو هاد الفاكتور انتيغرون. سي سامبلوم كاين ثلاثه الحالات. شوف معايا الاول، سي اشنو كدير لا ديريفي بارسيال ديال ام بارابور ا ايكغيك ناقص لا ديريفي بارسيال ديال ان بارابور ا اكس، وكتضربهم في واحد على ان، دونك الا لقيتي هاد النتيجه هادي كتساوي لنا واحد لا فونكسيون بداله اكس بوحدها او كونستانت، كيفاش؟ يعني الا لقيتي بحال هنا كتساوي اكس او كاري، ولا اكس او كاري بلس 5، ولا اكس او كاري مقسومه على 5. الا لقيتيها كتساوي 5 كونستانت، لقيتي هاد النتيجه كتساوي 5. الا لقيتيها كتساوي 7 اكسيتيرا. ولكن ما تلقاش ايكغيك هنا، ماشي تلقى اكس او كاري زائد ايكغيك ولا ايكغيك. دونك هذه الا قلت لك الا لقيتي فونكسيون بداله اكس، الا لقيتي واحد لا فونكسيون لقيتي النتيجه ديال هذه ما فيهاش ايكغيك بكل سهوله، ما لقيتيش ايكغيك يعني لقيتي اكس. وإلا لقيتي غير كونستانت راه صحيحه، لقيتي 1 2 3 4. دونك الا لقيتي بحال قلتي لقيتي اكس ولا لقيتي واحد ولا شي حاجه، فان اف اللي كيتسمى فاكتور انتيغرون سي سامبلومون هو ها هو سي اف. يعني الا لقيتي هاد النتيجه فان هاد اف هو كيتسمى لو فاكتور اللي كنقلبوا عليه دو انتيغرون كيساوي ليكسبونونسيال ديال لانتيغرال ديال هادشي اللي لقيتي. هي زعما اشنو كدير اكسبونونسيال ديال لانتيغرال ديال ديك النتيجه اف دو اكس اللي لقيتيها في دي دو اكس. هادشي غادي نديرو اكزرسيس باش تفهم. صافي سي بيان. سينو لقيتي هنا بحال لقيتي ايكغيك بلس واحد ولا شي حاجه، دونك كتمشي للحاله الثانيه. سي سامبلومون كدير لا ديريفي بارسيال، دونك كتقلب هادو، كدير لا ديريفي بارسيال ديال ان بارابور ا اكس ناقص لا ديريفي بارسيال دو ان بارابور ا ايكغيك، وكتضربهم ماشي فواحد على ان، كتضربهم فواحد على ان. سي بيان. نفس الفكره. الا لقيتي داله بداله ايكغيك بحال قلتي ايكغيك او كاري زائد 5، دونك راه صحيحه، غتمشي ها هو الحل ديالها، ها هو لا فاكتور دو انتيغرون، ها هو سي 2، هادي سي 2. دونك هذا هو ديال هذا. دونك باش دونك انا هاد الكور لخصتو لكم غير باش يكون داكشي بسيط. هذا ديال هذا وهذا ديال هذا. صافي سي بيان. الا لقيتيها كتساوي y بلس 1 ولا غير ما تلقاش x، العكس ديال هادو قلنا لقينا x وكذا، هادو العكس. الا لقيتي y او كاري y زائد 1 اكسيتيرا. اما الا لقيتي y زائد x، الا لقيتي x دونك ما
ما خداماش هادي صافي. وإلا لقيتيها كتساوي واحد راه صحيحة، أو كونستونت، أو كتساوي كونستونت واحد جوج ثلاثة شي حاجة كونستونت، سي تري بيان. اشنو كنديرو؟ فإن اف وهو الفاكتور انتيغرون كيساوي لنا ليكسبونونسيال ديال لانتيغرال داكشي اللي لقيتي صافي على دي دو إيكغيك. صافي كتلقى هاديك النتيجة، سي سامبلومون كتعوضها هنايا، كتعاود كدير ديريفي بارسيال ديريفي بارسيال، كتعوضها في اف كضربهم كدير ديريفي بارسيال، كتلقاهم انهم اكزاكت. وهادشي اللي غادي نشوفو دابا صافي. الا ما تحققوش هادي، ما تحققات لا الاولى لا الجوجه، كاينه الحاله الاخيره سي سامبلومون سينو، يعني ما تحققوش هاد الجوج هادو، فاننا كنديرو فان لا فاكتور انتيغرون هو اكس ام في y ام في y ان. يعني هذا هو كيتسمى لا فاكتور انتيغرون هو x أس ام في y ام. ياك وكنقلبوا على ام و ان، اون ريشيرشي ان و ام. هادشي غادي نشوفوه في لي زيكزيرسيس. دونك هاد البارتي التاليه غادي نشوفوها في الفيديو الجاي ان شاء الله، اللي غادي يكون طويل. دونك حنا نشوفو بالنسبه لهاد البارتي الاولى سي سامبلومون نديرو اكزامبل باش نابليكيو هادشي باش تفهموا، والحصه الجايه ان شاء الله نابليكيو كيفاش نلقاو هاد ام و ان الا ما تحققوش هاد جوج كونديسيون. الوغ نعطيو اكزامبل. الوغ نقولو نقولو عطانا البروف جوج اكس على إيكغيك زائد 4 إيكغيك زائد 3 إكس أو كاري على إيكغيك بريم كتساوي لنا صفر. سي بيان. الوغ قلنا أول مرحلة خاصنا نكتبوها على هاد الشكل. سي سامبلومون هنا عطانا مباشرة راه مكتوب هاهي إيكغيك بريم شكون كتساوي إيكغيك بريم؟ كتساوي دي دو إيكغيك على دي دو إكس. هادشي راه شرحناه في الحصة الفايتة ياك بعدا على دي دو إكس عفوا. دونك كلشي غنضربوه في دي دو إكس، نضربوه هذا في دي إكس غتمشي، نضربوه هادشي في دي دو إكس ها هو. دونك دي دو إكس بلس صافي، و دي دو إكس صفر راه دي دو صفر، وهنا دي دو إيكغيك. سي تخي بيان. أول حاجة كنكتبوها على هاد لا فورم هادي. سي بيان. دابا شكون هادي؟ هادي هي إم ياك، وهادي هي شكون؟ هادي هي إن. صافي. دابا المرحلة الأساسية هي هادي. إلا قدرتي تكتبها على هاد الشكل دونك صافي راه تقدر تجبد الحل. واخا ما تكونش اكزاكت غتخدم هاد لا ميثود غتخرجها وتجبد الحل صافي. سي بيان. الوغ المرحله الاولى دزناها، دابا نشوفوا هادي واش اكزاكت ولا لا. غنديرو ديريفي بارسيال بارابور اش بارابور ا y بالنسبه ل ام شكون هي جوج اكس y ياك. شحال كتساوي لنا؟ دونك جوج اكس كونستونت يعني غتبقى لنا جوج اكس. سي تري بيان. لا ميم شوز هنايا لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس ياك بالنسبة لإن. إن هي هادي 4 إيكغيك زائد 3 إكس أو كاري. سي تخي بيان. ألوغ غادي نشتقو بارابور أ إكس يعني إيكغيك كونستونت هادي يساوي لنا صفر، غنهبطو هادي تعطينا 6 إكس. دونك هنا شكون كنلاحظو أن جوج إكس ما كتساوي لنا 6 إكس، دونك هادي فإنها نون إكزاكت صافي. يعني أن هاد لا رولاسيون هادي عندنا نون إكزاكت. سي بيان. بما اننا نون اكزاكت غادي نقلبوا على ما يسمى بفاكتور انتيغرون. كيفاش غنقلبوا عليه؟ سي سامبلومون غادي نخدموا المراحل الاولى اللي عندنا. شوف معايا، غنحاولوا اننا نديرو اي مرحله، نديرو هاد الاولى هادي ونشوف واش تخرج لنا. الوغ نديرو ديريفي بارسيال دو ام بارابور ا ايكغيك هو هذا راها هاي، يعني عطاتنا جوج اكس ياك بعدا هاي عطاتنا جوج اكس صافي. حنا درنا ديريفي ديال ام بارابور ا y عطاتنا جوج اكس هي هادي ياك، ناقص ديريفي دو ام بارابور ا اكس هاي راكم حسبتو كتكون حاسبه ناقص 6 اكس صافي. سي بيان. هادشي كامل مالو مقسوم على اش؟ يعني هادشي كامل مضروب فاش؟ في واحد على ان. شكون هو واحد على ان؟ يعني واحد على ان فين راه ان هو هذا، يعني 4 y زائد 3 اكس او كاري. سي تري بيان. دونك شحال كتساوي لنا؟ شوف معايا مزيان. دونك هادي 4 y زائد 3 اكس او كاري جوج ناقص هداك يعني ناقص 4 اكس. الوغ هادي ما نجحتناش، العمليه الاولى ما نجحتناش. علاش؟ لان ما عطاتناش واحد لا فونكسيون بدلاله اكس. كاينه هاد ايكريك هادي، وكان ما كانتش نقولوا اننا نقدروا نجبدوا ما يسمى بفاكتور انتيغرال، ولكن بما ان كاينه ايكريك دونك هادي ما نجحتناش. الحاله الاولى
ما نجحش كنمشيو للجوجه صافي. الو الجوجه شنو كتقول لك؟ كتبوها هنايا لا ديريفي دو ان بارابور اشنو اكس ياك ناقص لا ديريفي دو ام بارابور ايكغيك. دونك هادو خاص تحفظهم. دونك هادي كنقلبوها وكنقسمو على ام بلاصه ما نقسمو على ام صافي، كنقسمو على واحد على ام. دونك شحال كتساوي لنا؟ الو فين راه لا ديريفي دو ان بارابور اكس؟ هي هادي، ها هي دو فين ان عطاتنا ها هي 6 اكس، ها هي 6 اكس. دونك لا ديريفي ناقص ديريفي بارسيل دو ام بارابور ايكغيك هي جوج اكس، هي جوج اكس صافي. سي بيان، هادشي كامل نضربوه في واحد على ام. شكون هي ام؟ راه ماشي هي هادي، ها هي ام، هي جوج اكس ايكغيك، جوج اكس ايكغيك. سي تري بيان. الو 6 ناقص هي 4، دونك غتعطينا 4 اكس مقسومة على جوج اكس ايكغيك. سي بيان. دونك اكس غتمشي مع اكس، جوج غتمشي مع جوج، غتبقى لنا جوج على ايكغيك. واش فري؟ واش صحيحة؟ صحيحة. سي تري بيان، هادشي اللي بغينا. سي بيان. دابا بلا ما ندوزو للمرحلة الثالثة، دونك لأنها تحققات المرحلة ديالنا، عطاتنا هادي هي اف دو ايكغيك، يعني واحد لا فونكسيون بدالة ايكغيك، هاهي اف دو ايكغيك صافي. إلا خرجت لنا النتيجة بحال قلتي ان جوج، حتى هي صحيحة حيت قلنا او كونستونس، ولكن هي ما تخرجناش اكس هنا. الشرط الوحيد هو ما تخرجش اكس في هذه الحالة. في هذه الحالة الجوجة الشرط الوحيد هو ما يخرجش ايكغيك صافي. دونك بما ان خرجت لنا جوج على ايكغيك سي تري بيان. دابا نقدروا نجبدوا اف دو ايكغيك. اف دو ايكغيك وهو لو فاكتور لي انتيغرو اللي غادي يسهل علينا ان اللي غادي يحول لنا هاد ليكواسيون اكزاكت. تبع معايا. دونك هادي غادي نديرو اف دو اكس وهو لو فاكتور هو هذا اف دو ايكغيك، عفوا اف دو ايكغيك كيساوي لنا الاكسبونونسيال ديال لانتيغرال صافي. بلا ما تكتب هادشي هو هادشي كيساوي لنا داك النتيجه ديال لانتيغرال ديال هاد النتيجه كتساوي صافي. بلا ما تكتب هادشي راه كيساوي لنا هادي لانتيغرال ديال جوج على ايكغيك دي دو ايكغيك صافي. سي بيان. الو لانتيغرال ديال هذا راه ساهل صافي، جوج غتخرج يعطينا كتساوي لنا اكسبونونسيال جوج انتيغرال ديال واحد هنايا واحد على ايكغيك دي دو ايكغيك. الوغ لانتيغرال ديال واحد على ايكغيك هو الين ايكغيك ياك الشباب. دونك هي الين ايكغيك، الين ايكغيك. سي بيان. الوغ هاد الجوج نقدرو نطلعوها كما كنعرفو ان ان الين ا فانها كتساوي لنا الين ا اس ان صافي. يعني هاد الجوج نقدرو نطلعوها الفوق هنايا تولي او كاري صافي. سي بيان. وكنعرفو قاعدة اخرى ان اكسبونونسيال الين ا كتساوي لنا ا صافي. دونك هنا يعني هادي هي ا، دونك هادي تساوي لنا ايكغيك او كاري. سي تري بيان. ها حنا جبدنا يعني ايكغيك او كاري هو الفاكتور انتيغرون اللي كنقلبو عليه باش نتاكدوا شو صحيحه ولا لا. شي سامبلومون غادي نشدو هاد لا فاكتور غادي نضربوه في هادي ونضربوه في هادي ونشوفوا واش اكزاكت ولا لا. دونك كنمحيو هادشي اللي درنا. دونك نمحيو هاد البارتي هنايا نخليو هادي. دونك لقينا ايكغيك او كاري ياك عقلوا عليها ايكغيك او كاري. سي بيان. فين راه المعادله ديالنا؟ ها هي غادي نضربوها في ايكغيك او كاري. دونك غنضربوها الطرف في ايكغيك او كاري تعطينا جوج اكس ايكغيك او كاري في ايكغيك يعني ايكغيك اس 3 ياك دي دو اكس زائد دونك هاد الطرف غنضربوه في ايكغيك دونك 4 ايكغيك او كاري في ايكغيك غتعطينا ايكغيك اس 3 بلس 3 اكس او كاري وهنا ايكغيك او كاري حتى هي نضربوها هنايا يعني خاصك تضربها في كلش على دي دو ايكغيك. شي سامبلوم ايكغيك او كاري في صفر ايكغيك صفر صافي. اي حاجه ضربناها في صفر كتبقى صفر. سي تري بيان. الوغ شوف معايا مزيان. دابا غادي نشوفو هادي واش اكزاكت ولا ماشي اكزاكت. شي سامبلوم غنشدو هادي هي شكون؟ هادي هي ام ياك وهادي هي ان. سي بيان. غنديرو الديريفي بارسيال نتاع ام بارابور ا ايكغيك نشوفو شحال غتساوي لنا. غتساوي لنا ديريفي بارسيال بارابور ا ايكغيك دونك هادي جوج اكس ايكغيك اس 3 دونك شحال غتساوي لنا؟ دونك جوج اكس كونستونس ما كتبقاش ايكغيك اس 3 يعني غادي تهبط 3 غتولي 3 في جوج شحال 6 وهنا ايكغيك او كاري صافي. كنديرو اشتقاق غير في ايكغيك. اما اكس هنا كنعتبروها شي حاجه ثابته كونستونس. سي بيان. الوغ والاخرى نشوفو شحال غتعطينا النتيجه الاخرى. لا ديريفي بارسيال ديال 4 ايكغيك
أس 3 بلس 3 إكس أو كاري إكغيك أو كاري بارابور أش بارابور أ غنضربوها في إكغيك غنضربوها بارابور أ إكس. صافي سي تخي بيان. شحال كتساوي هادشي راه شرحناه في الحصة الفايتة، تبعو معايا غادي نشتقو غير بارابور أ إكس. أما إكغيك هنايا كنعتبروه مالو كونستونت شي حاجة ثابتة. 4 كونستونت إكغيك كونستونت دونك هادشي كامل كونستونت كيساوي صفر. دونك هنايا صفر زائد دونك الاشتقاق هادي 3 دونك إكس أو كاري الاشتقاق ديالو هو جوج إكس يعني جوج 3 هي 6 إكس. صافي وهادي متبقاش هي إكغيك أو كاري. دونك هنا تعطينا 6 إكس إكغيك أو كاري. كما كنلاحظو أنهم كيتساواو دونك هادلي سي إكزاكت. دونك هادي إكزاكت إيكواسيون. دونك هادي سي أن إيكواسيون ديفيرونسييل إكزاكت. صافي دونك بما أنها إكزاكت عادي كنحلو نديرو الحل شي حاجة بارتي كما درنا في الحصة الفايتة. صافي هادشي كاين في هاد البارتي. الوغ نديرو الحل. صافي الحصة الجاية إن شاء الله نشوفو الحالة اللي هاد الحالة هادي باش نجبدو ان و ان. كيفاش نجبدو؟ شوفو معايا مزيان. بما أنهم إكزاكت دونك يعني أنه كاين افيك يعني أن دونك بما أن هاد المعادلة إكزاكت دونك لا سوليسيون الحل ديال هاد ليكواسيون هادي اي دوني par v de x y إيكالاش كونستانت كيساوي لنا واحد لا كونستانت. هذا هو الحل ديال هاد ليكواسيون اللي عندنا. دونك كيفاش نجبدو هاد الحل؟ شي حاجة بسيطة حيث افيك اش عندنا معلومات عليه افيك أن لا ديريفي ديال v de x y بارابور ا اكس كيساوي لنا ام. شكون هي ام في هذه الحاله؟ هي هذه كيساوي لنا جوج اكس y اس 3. صافي سي بيان. اي لا ديريفي بارسيال ديال في دو ام y بارابور ا y كيساوي لنا هذه ام هذه كتساوي لنا ان يعني كتساوي لنا فرا ان هنايا ان مشي تمشي للفوق هذيك راه نو اكزاكت. دونك كتساوي لنا ان يعني 4 y أس 3 زائد 3 إكس أو كاري إكغيك أو كاري. صافي سي بيان. ألوغ عندنا هاد المعلومات نقدرو نجبدو في دو ام. ألوغ كما العادة غادي نختارو الانتيغرال اللي بسيط. واش نديرو الانتيغرال هنا ولا الانتيغرال هادي مات لي بسيطة لأن غادي نديرو الانتيغرال في دي دو إكس غنجبدوها ساهلة. هذا كونستونت تعطينا جوج إكس أس 3. صافي دونك غنديرو الانتيغرال هنايا يعني أن في دو إكس y اشنو يساوي لنا؟ يساوي لنا الانتيغرال ديال هذا. الانتيغرال ديال هذا هو جوج اكس ماشي اكس مشات لانها اكس. الانتيغرال ديال اكس هنا الانتيغرال ماشي في الاشتقاق لان تعطينا اكس او كاري على جوج ياك و y اس 3 ناقص 1. صافي اشنو درنا الانتيغرال هنايا في دي دو اكس وجبنا الانتيغرال ديال هذا في دي دو اكس. سي بيان الانتيغرال ديال هذا عطينا السوليسيون اللي بغينا. صافي البريميتيف حيت ما عندوش لو بون كنسميوه البريميتيف ديال جوج اكس y اس 3 سي سامبلومون y اس 3 وجوج راه كونستونط ما غاديش يتقاسو. البريميتيف ديال اكس شكون هو البريميتيف؟ هو اكس او كاري على جوج. داكشي هنا اكس او كاري على جوج سي سامبلومون. ولكن بما ان هذا ما عندوش لي بون كنقولو بلس واحد لا كونستونط. وقلنا في الحصه الفايته ركز لي في هاد لا كونستونط. هاد لا كونستونط راه بما ان هنايا راه عندنا y مالو كونستونط. هنا في هذه الحاله عندنا y كونستونط يعني هذه تخرج لنا ما ديرش سي لا تخرج لنا واحد لا فونكسيون اف دو y. صافي هاد اف دو y راه كونستونط. صافي لان y كونستونط بحال y زائد واحد راه كونستونط حيت y في هذه الحاله كونستونط. صافي دابا حنا جبدنا الحل دونك هاي جوج مع جوج تمشي. صافي الحل هو x او كاري فوا y اس 3 ولكن بلس واحد لا كونستونط. الهدف هو اننا نجبدو هاد لا كونستونط. كيفاش غنديرو نجبدو هاد لا كونستونط؟ ساهله غنشدو هذا ونشتقوه بارابور اكس ونقارنوه مع هذا. صافي سي سامبلومون. صافي غنشدو هذا في دو ام y ما عرفتش كتبان لكم هاد البارتي هادي. هادشي راه شفناه في الحصه الفايته. صافي غير باش ما دي دو اي غنشتقوه بارابور ا y. دونك هذا نشتقوه بارابور ا y شحال هذا يعطينا
غادي يعطينا 3 تنزل، ها هي 3 اكس او كاري ايكغيك او كاري زائد الاشتقاق ديال هذا هو اف بريم دو ايكغيك. صافي، سي تري بيان. اشنو كيساوي لنا هذا النتيجه عندنا؟ يعني كيساوي لنا 4 ايكغيك أس 3 زائد 3 اكس او كاري ايكغيك او كاري. سي بيان، هادي غتمشي لنا مع هادي، دونك هذا كونستونت جبدناه، ها هو اف دو بريم، و اف دو بريم كيساوي لنا 3. دونك غنديرو لانتيغرال ديال هذا في دي دو ايكغيك. دونك الا درنا لانتيغرال هنايا باش نجبدو، لان هادي راه اف بريم، حنا بغينا اف، دونك هنايا نديرو لانتيغرال لهذا و لانتيغرال لهذا. ها هو لانتيغرال ديال اف بريم دو ايكغيك في دي دو ايكغيك، ياك كيساوي لنا لانتيغرال ديال 4 اكس أس 3 دي دو ايكغيك. صافي، الوغ شحال كيساوي لنا 4 كونستانت، ياك. دونك البريميتيف ديال هذا هو ايكغيك أس 4 على 4، 4 مع 4 تمشي هي ايكغيك أس 4، ولكن ما تنساوش بلوس ثابته حنايا هي كونستانت نعمروها بسي. صافي، دونك حنا جبدنا اف دو ايكغيك. ما عرف واش كيبان لكم هذا لتحت ولا لا؟ سي تري بيان كيبان. المهم هو ان الهدف هو نجبدو لا فونكسيون ديالنا، حنا جبدنا. اللي نسى على هذا الشيء راه شرحناه في الحصه الفايته، شي حاجه بسيطه بزاف. صافي، دونك غادي نجيو حنايا جبدناها، دونك هادشي نمحيو لان الطابلو ما كافيناش. دونك هادي اف غنروبلاسيوها باش بالنتيجه اللي لقينا شحال هي، يعني بلوس ايكغيك أس 4 زائد كونستانت. صافي، اشنو قلنا؟ هادي شنو كتساوي لنا؟ ها هي كتساوي لنا كونستانت، كتساوي لنا كونستانت. صافي، الا سمينا هادي كونستانت 1 سميوها كونستانت 2 وهادي كونستانت 1 باش ما نكلفوش. دونك يعني هادي كونستانت 2 وهادي كونستانت 1. دابا الا جبنا الكونستانت هنايا شنو تعطينا؟ ناقص سي 2. كونستانت ناقص كونستانت كتعطينا ثابت، يعني تعطينا كونستانت، يعني هادي كتساوي لنا كونستانت. دونك هذا هو السوليسيون ديالنا، شي حاجه بسيطه بزاف. لا ميثود راه شرحناها في الحصه الفايته. ها هي النتيجه ديالنا كما شفنا. صافي، في دو اكس اي كتساوي لنا اكس او كاري في ايكغيك أس 3 زائد ايكغيك أس 4. سي بيان سي بيان سي بيان. الوغ نعطي واحد الريزومي بسيط للشي اللي شرحنا، شي حاجه بسيطه. الوغ ايكواسيون ديفيرونسي، كتكون عندنا واحد ايكواسيون ديفيرونسي. اول مرحله اشنو كنديروا لها؟ كنكتبوها على هاد لا فورم. صافي، سي بيان. بما اننا كتبناها على هاد لا فورم هادي كنشوف واش اكزاكت ولا نو اكزاكت. غير انك كتبتي على هاد لا فورم صافي عرف راسك راك كتجاوب صح، راه كتلقى الحل. صافي، اما الا لقيتيها اكزاكت راه مباشره طق كتخدم، الا لقيتيها نو اكزاكت كتقلب على ما يسمى بالفاكتور انتيغرون، هو اللي غادي يحول لك هاد لا فونكسيون لواحد الفونكسيون اكزاكت، من واحد فونكسيون نو اكزاكت لاكزاكت. كيفاش كنلقاو؟ شي سامبلومون هاد اف هذا اللي غادي نضربو باش يحول لنا هاد الايكواسيون لاكزاكت، شي سامبلومون كاين 3 د الحالات. الحاله الاولى صافي كنديرو ديريفي باسي دو ان بارابور ا ايكغيك ناقص ديريفي بارابور ا ان بارابور ا اكس فوا 1 على ان. صافي، الا لقيناها كتساوي لنا واحد لا فونكسيون بداله اكس او كتساوي لنا كونستانت 5 6 7 بحال هكا، ولا واحد لا فونكسيون بداله اكس بحال اكس او كاري زائد 1 اكسيتيرا، فاننا كنمشيو لهاد المرحله الثانيه، فانها كتساوي ليكسبونونسيال ديال داكشي اللي لقيتي، كدير الانتيغرال ديالو في دي دو اكس صافي، وكتجبد الاف دو اكس حيت كتضربهم هنايا كتحسب وكتلقاهم انهم اكزاكت. صافي، الا مشيتي خرجوك النتائج صح ولقيتي هنايا اف لقيتي النتيجه ديالو حيت ضربتي هنا لقيتيها نو اكزاكت، دونك عرف راسك غلط، عرف انت اللي غلط في الحساب، راه امبوسيبل. صافي، الا خرجت بداله اكس صافي وحسبتي الانتيغرال، دونك اما غلط هنا ولا هنا، اما غلط هنا في الحساب اما غلط في الانتيغرال، اما النتيجه خاصها تكون اكزاكتومون، خاصها تلقاها فونكسيون اكزاكت. صافي، دونك او المرحله الثانيه لقيناها العكس، كتقلب هادو كدير واحد على ام، وإلا لقيتيها بدالة إيكغيك ماشي بدالة إكس أو كونستانت، فإنك كتمشي لمرحلة أخرى، ها هي كدير نفس الحاجة، غير هنا كيكون لا ديريفي بارابور ا إكس، ولكن هنا كيكون ديريفي بارابور ا إيكغيك. صافي، سي بيان. دونك كتلقاهم كتعوض هنايا خاص تلقاها إكزاكت، إلا ما لقيتيش إكزاكت عرف راسك راه أنت اللي غلط في الحساب. سي تري بيان. المرحلة الأخيرة إن شاء الله الحصة الجاية ونشرحوها. صافي، أنا نتمنىكم حد الموفق في الدراسة ديالكم، نتلاقاو إن شاء الله
في الحصة الثانية في الحصة الثالثة بالنسبة لإيكواسيون ديفيرونسيال إكزاكت. نشوفوا الحالة الثالثة ديالنا. صافي، نتلاقاو إن شاء الله. نتمنىكم واحد الموفق في الدراسة ديالكم.